اجى لعندي مراد على مدار وقال يمكن يولد ولد بدون أب، بس ما رح يولد بدون أم. نحن قلنا أم وحدة وهي الوطن. إذا بتسألوني أنت ندمان لأنك بتحب أمك، بقلكن أنا بقطع الإيد اللي بتمد عليها وبقطع لساني اللي بيحكي عنها، وما رح أندم أبداً.